سيدي المدير، حبيت برك نقول لك باللي الاخضر وحوريه راني لقيتهم خارجين على الزوج وهما normalement يخرجوا على الربعه. يا بولا، مش دخلك، انا اللي بعثتهم. ما تزيدش تدخل روحك في امور خاطيتك وما تقلقنيش، يرحم والديك. صحيت سيدي المدير، ربي يحفظك. حبيت برك نقول لك وش شفت. اسمح لي، اسمح لي لا قلقتك، والله ما نسوى، والله ماني راجل، اسمح لي، تعيش يا سيدي المدير. وانت كملت خدمة اللي وصيتك عليها ولا قاعد تعس غير في الناس؟ كملتها سيدي، كملتها. نص دقيقة نكون عندك. اسمح لي، اني جاي، ما تقلقش، ما تقلقش. يا خف روحك، راني في البيرو. يا خا، ما عليه، ما عليه سيدي، هاني جاي، هاني جاي، ما تقلقش، ما تقلقش، هاني جاي، دقيقة، نص دقيقة نكون عندك. واش بوعلام، وين بيها؟ راني رايح الهم هذاك تاع المدير، طايح علينا خشين، تقول ما تقول غير هو مدير في الدنيا، يعني باش كاع راح حاسب روحه. راني رايح دوك نشوف. واشنو؟